هي بجاية الساحرة وعاصمة الحماديين، أين كانت أحد أهم المراكز التجارية والثقافية في البحر الأبيض المتوسط في القرن 11 الميلادي. هي الجمال حين تشرق الشمس وحين تغيب، وكأنها الشمس ذاتها تنشر أشعتها لتمد كوكب الشمس بالضياء. بين الأزرق والأخضر كبرت المدينة على الجمال منذ بدء التاريخ، فكان لهذا الجمال أثر على سكانها لتكون فعلا مدينة الألف فنان. ونحن نشق جبالها وسهولها. كان كمال هذا العصامي المنحدر من بلدية القصر في عالمه الخاص ركنا اتخذه ليمارس الجنون الفني بطريقته. طفولة آسنة بالألم، ومثلما يتحقق الحلم إلى واقع أحيانا، فللكوابيس أيضا على ما يبدو القدرة على الإلهام. اسمع، تعيش le monde، تعيش اليوم دنيا سمع، c'est un monde fou. نهضر لك شويه هكذا شويه هكذا باش يفهموا كاع. اسمع، j'ai passé le rêve هذيك كي كنت صغير. J'ai passé peut-être un mois, 2 mois dans le coma, peut-être 3 mois. زبادني 3 mois. Mais رحت في dans un rêve bizarre. Mais le rêve bizarre هذاك هاي. C'est le rêve هذا اللي شفته dans, mais ما شفتوش هكذا la nature الطبيعة هذيك. شفت comme un brouillard قدامي. Mais je vois le rêve هذيك. Je vois toute la nature هذيك. من نهار اللي فطنت لقيت روحي dans un hôpital، في السبيطار تاع هذاك اللي قلت لك قبيله، السبيطار القديم Frantz Fanon، هذوك l'ancien. لقيت روحي داخل l'hôpital مربوطين يدي paralysés رجليا pendant un bon moment. واحد الوقت قلت يا ربي عطيني الصحة تاعي، عطيني الصحة تاعي. هذاك شويه j'ai لو كان combattu حياتي complète، même pas 3 4 jours وقفت على رجلي. مع ذاك النهار اللي خرجت مانيش بخير، peut-être يكون عندي moment هذيك à l'âge 6 ans 7 ans، 6 سنين 7 سنين كان عندي. صعد l'hôpital، خرجت من l'hôpital، كملت l'école، دخلت كملت l'école 6 7، مازال نقرا في ال primaire. ومع شوي شوي هذيك حبيت نقرا، ça fait plaisir pour lire. وصلت حتى peut-être القرايه حتى. حتى neuvième في الوقت هذاك c'est fondamental. حبيت نقرا mais le problème خلاص ما حبش من القرايه على الجل هذه ما خلانيش tranquille. لازم نخرجها ولا la mémoire تروح. عندي deux, j'ai pas d'autre choix, j'ai pas d'autre choix. Mais مع هذاك النهار مع خرجت حبست l'école خلاص. جاو نهار c'est bon, l'école c'est bon خلاص نقل. نهار نكومباتي نعم الدنيا مهبول معليش راني هبلت روحي معليش انا على بالي واش راني ندير. النهار الاول بديت la création تاعي هاي الشجره هذه الشجره تاع الزهور هاي قطعتها la première تاعي هذه بديت نفتح la mémoire تاعي. Même هذاك تاع عندي les menaces, des bêtises هادو اللي بيكيني هنا معليش j'ai supporté ما تخاصم على واحد عطاني ربي العقل. J'ai commencé ma première création. غص ما زادوا له قالوا كمله خلاص هبل معليش. لا سميتها عليا. اه. كيفاش سميتها؟ هذه سميتها la vie, الدنيا, l'homme et la femme, c'est une culture كيما يقولوا الدنيا هذه شكون يبنيها؟ L'homme et la femme, c'est un couple يبنيو الدنيا هذه كيما قال ربي سبحانه. C'est une vie à vivre. وما اسمع كيما يقولوا كاين la première création تاعي ومن بعد تما en avant même ال matériel ما كاينش matériel نستعمل ال grattoir المسامة المنقى الشاقوره ما كاينش matériel ciseaux. ومن بعد من الوقت هذاك شويه شويه شكون يجيب لي ال matériel هذوك زعما قال سيدي زعما قال des fois يفوتوني يشوفوا الديكور الجمال تاع البلاصه هذه بعد يجيب لي ciseaux هذا زوج مع شويه شويه بديت نكومباتي. 37 سنة بمدينة قصر عاش هذا العصامي بين أشباح رآها وهو على فراش المستشفى ابن ال6 سنوات ويعيشها اليوم كهلا بين هذه الفوضى الجميلة والفن الذي اعتقده بملء الروح دون مدرسة التي غادرها مبكرا مؤمنا بأن يتحول الكابوس حلما ذات يوم. الخدمه تاع الفن c'est la création, c'est une création كدير اختراع, une création d'une œuvre artistique, parce que je fais toutes les créations. كاينين الحوايج دير اختراع تاعو يقول لك واحد دير un coffre bijoux باين parce que même le coffre bijoux كدير اختراع تاع ال coffre chaque création يعطيك une autre force pour une autre création. Même هذه chaque création اللي نخلقها وحده برك mais وحده برك عندي la mémoire باش نخلقها الالوف عليها. Chaque création عندي بزاف منها ماشي وحده برك parce que كل عام نتغمق كل عام نتخرج. قلت قبيله حنايا نروحوا هي الفن هذاك ما تروحش ما عندهاش frontière اللي يحبسها. C'est l'abstrait. لا l'abstrait فن تشكيلي كيما نقولوا بقبايليه تازوري تشبحانش تازوري تشبحانش بالعربيه الفن تشكيلي en français l'abstrait, c'est l'art universel. J'ai engagé toute ma vie pour le rêve تاعي. نسيت روحي، كي نقول لك نسيت روحي، نسيت روحي. نقول له par exemple نديرو الدار ولا نتزوج. انا شحال ندير فاهم درك؟ Combien؟ شحال ندير فاهم انا 38، انا ديتني صغير، 31 جونفي دخلت 53 عام، انا في 53 ans، 53 ans. هاي في بلاصه عطيت لهم الزين، طبيعه، الفن والثقافه، كما يقول الفن والطبيعه، deux combats, c'est un seul combat, c'est un seul morceau, un seul combat, mais deux combats. ودون خيانة للكابوس والحلم، تمرد كمال بعيدا عن المدينة. تسمع، كيما يقولوا الفن هذا، الهبله هذه لازم تحوس عليها، لازم تنادي باش تخرج، il faut لازم دير des recherches تاعك، ماشي حاجه سهله. اسمع، c'est pas facile pour combattre. اخي عليكم، c'est pas facile pour combattre une œuvre artistique 2 ans, 3 ans, 4 ans. لازم تكون شويه مهبول على الهبله هذه. اسمع، اللي تعاوني باش نخرج كاع الهبله هذه. اسمع، دوك العوامه هذه عندي peut-être 2 ans, 3 ans، يعني نلقى روحي شويه بخير، ال moral قاعد كي البحر، كي يكون كي الزيت. مازال يحيى الله نخرجوا، mais à condition تعاوني تاع الطبيعه هذه، à cause cette nature là اللي راهي تعاوني ب le bien، parce que لو كان يربع على حيط كان غلقت يدون خرجت direct. Mais cet espace اللي عطاها لي ربي، قالت لي الامانه تاعك راهي الامانه، لازم تحفظ بها avant tout. أشكال بجنون لا يفهمها سواه، أو مر من هنا عاش في لا شعوره هذا الحزن المثير، أو فنان أبكم لا يفقه إلا لغة النحت وصرير الخشب وهو يتآكل بين أصابع النحات. كي نخدم الخدمة هذه مع الطبيعة هذه، كي نحوس روحي نعيا شويه نروح نخدم un petit espace، je crée un petit espace, les fleurs، الشجر، ندير نقي الحله. عندي un programme ورا، ماشي حاجه، c'est pas facile. واحد الوقت je reçois beaucoup de visiteurs، انا كل واحد الهوا تاعو. قال لي واحد الشيخ، قال لي: يا كمال يا ولدي، كيف راك 24 sur 24 هنا؟ كيف راك تخرج الهبل هذه؟ تقدر شويه تمدلي شويه الهبل؟ قلت له كي تجي اليوم انا تكون شويه مهبول كيما انايا. La matière de bois, j'utilise toutes les qualités, le bois, ال bois تاع la bruyère، ال néflier، ال bois تاع الضفدع، c'est le frêne، الزيتون، عندك ال bois de la bruyère، هذا c'est ال bois de la bruyère، كيما c'est le même couleur, c'est le même bois, les couleurs هذيك. J'utilise toutes les qualités, ال bois تاع الجوز qualité, toutes les qualités, parce qu'il y a des milliers de qualités, ال bois ماشي حاجه une seule qualité. وبعدين j'ai récupéré ال bois قديم خلاص، ancien bois قديم mort, bois mort. كي نفيني l'œuvre تاعي نديرها، كي نفينيها نديرها juste l'huile de لازم ندير la couleur naturelle تاعها، sans teinter, sans vernis, juste كيما نشوف الطبيعه هذه واش الزين تاعها ما شاء الله. Même ال bois تاعها كيف كيف، chaque شجره عندها la beauté تاعها. Pour une fois ديت الاستقلال 2017، جبت الماء، sacrifice، جمع دراهم quand même، جبت une conduite راس بعيده، c'est cher mais ماشي محال، mais quand même مانيش نادر. Mais le كاين un autre problème تاع l'électricité، ها poteau قدامي، وين ندير لهم l'autorisation؟ يقول لك faut des fois تجيب l'autorisation، mais l'autorisation هذه مين نجيبها؟ La police يغلقونا البيبان، يقول لك ماشي هنايا ممنوع. واش ممنوع؟ ممنوع كي دير حاجه مليحه في بلادك. ممنوع par exemple دير كارثه، تسرق، دير une catastrophe. في الخدمه هذيك كي نبيع حاجه، حاجه هذيك شويه طبيعه شويه لروحي، voilà، لازم نبارطاجيهم باش نقول ناكلهم وحدي خاطي، نخلي الدنيا هكذا خاليه خاطي. لازم شويه شجر نسقم الحاله. واحد الوقت la souffrance تشوفي نجيب les citernes تاع الماء، على بالك اشحال نجيب في la journée citernes تاع الماء؟ واحد الوقت حتى في النهار حتى 8 7 les citernes، les citernes يكون. على بالك كاينه حاجه ما قلتها لكش، النظافه تاع براس ربي يعدي الغشي avant tout، نظافه من الايمان والوسخ من الشيطان. 26 عام ننظف البلاصه هذه من الفيروس حتى ال passage هذه تاع جاني اللي جا لي ما نقدرش نكمل جاني، c'est impossible. وحده جابه même مندي في الدنيا وسخه، بولفا وسخ، c'est un problème. على بالك منين chaque jour ننظفو نعمر 30 40 شكاره، كي تروح تلقى بدات شفت الشكايه هذه من هذيك. انا حتى اليوم نشوف، على بالك كاين normalement 40 50 شكاره، نعيط الجاري نخلص transport في جيبي نديهم dessageage pendant 26 عام. 37 سنة قضاها كمال بين ضجيج القطار والسيارات، وكان حلمه كبيرا فوق قدرات الفضوليين الذين توقفوا بالمكان. واش نتمنى؟ ان شاء الله نطوروا الخدمه هذه parce que pour l'avenir l'espace هذا je vais l'investir dans كذا touristique، كما نقولوا في السياحه. Mais انايا دوك ال problème تاعي باش نانفيستي l'espace dans السياحه، يا حبابك كيف حبيت تانفيستي؟ Même pas j'ai demandé l'autorisation à l'APC d'El Kseur parce que لو كان عندي عطوني l'autorisation حبيت نانفيستي، لو كان بدات نجيب un crédit bancaire نجيب ملايين نانفيستيها. قلنا c'est un combat parce que pour l'avenir نديرلها الجمال تاع الشمعه، لازم نشعلو الشمعات اخرى، ما نخليوهاش تطفى parce que اذا طفات كارثه، mais لازم نشعلوها ان شاء الله. Mais qu'est-ce que je demande à l'APC d'El Kseur كي تروح دوك يهضروا كاع مديتنا حاجه مليحه البجايه وبلادنا خاليكم. قلت لهم انا درتكم شنو نعطي لكم، كما يقولوا درنا لكم قيمه، نعطي لكم جماع comment تقدروا تبعبعوا كيما حبيتوا parce que un espace vert، comment عندكم des espaces sur la route. Mais ال problème فتحوا لنا البيبان، معليش غلقوا لنا البيبان. زبائن من كل مكان، وباقي الحلم طويل طويل لم ولن ينتهي بعمر أو انتكاسة. Dans les 40 ولايه يجيو لي لهنا. C'est des gens fils dans des familles, même des étrangers. هذا يجيب هذا. Il y a des étrangers qui rentrent هنا parce que à tout moment chaque عام 12 je reçois des visiteurs. اسمع même انا يعني 24 sur 24 انا. كيما يقول له، كي تكون في بلاصه chaque jour تبرهم تخرج. ماشي حاجه سهله، c'est pas facile. C'est pas facile باش تكومباتي 27 مع حياتك كامل pour ta carrière، pour les rêves d'enfance تاعك. الحمد لله، الحمد ربي ونشكرو، الحمد لله ربي جوج كنوز un espace باين culture. Mais انا نتهلا فيهم بالعقل برك، لازم نسيسو العقل برك parce que الخدمه l'espace هذا راني مسؤول عليها طول حياتي. تركنا كمال بين أشباح الطفولة وأخشاب مطواعة تنتظر أن تتشكل على هيئة ما. لا يدري هذا الفنان كيف تقف وأي شكل ستتخذ كي تستقبل جمهورها ذات يوم.